اولا هنيئا لفريق مولودية الجزائر بالتتويجين. الحمد لله، احسن جمهور واحسن فريق. راح نبدا بجائزة احسن جمهور لانه شفنا، الكل شاف هذا الموسم. هذا بطوله، نظن هذه بطوله استثنائية لانه في اول موسم لنا في ملعب علي عمار المدعو علي لابوانت شفنا السنة تاع الجمهور طيلة الموسم كيفاش كان. نظن انه عندهم une grande part التتويج هذا في ملعبنا الجديد اللي ربما اصبح يخيف الكثير من المنافسين. والحمد لله الجمهور ابان عن نقولوا شخصية قويه، خاصة في بعض المباريات اللي كانت صعوبة شويه، صعيبة على اللاعبين، كانت صعوبة في الفوز بها. الحمد لله باهازيج الجماهير والشغف تاع الجمهور اليوم فريق مولودية الجزائر حقق هذه الجائزه. نتمنى لهم كل خير، وقبل ما ننساو نترحموا على المناصرين اللي توفوا الموسم الماضي، ربي يرحمهم ان شاء الله برحمته. فقط سؤال، هل